قائمة الخضار الشتوية مصحوبة بوصفات لذيذة. خضروات الشتاء سر مناعة قوية. الشتاء يعني قضاء أوقات طويلة وممتعة في منازل دافئة وطاولات غنية. يمكنك الحصول على مساعدة من الخضار الشتوية اللذيذة للحصول على الحساء والوجبات التي ستساعدك على الدفء في أيام الشتاء الباردة. ستحميك الخضروات الشتوية التي تتميز بقيمتها الغذائية العالية من آثار البرد والأمراض بأفضل طريقة. من الممكن تناول الخضار في السلطات وأطباق العصير أو عن طريق إضافتها إلى بيلافس مصحوبة بالعديد من الوصفات المختلفة. ستكون الخضروات الشتوية الطازجة التي ستستهلكها في الموسم هي الخيار الأفضل لكل من ذوقك وصحتك. تمتلئ الوصفات الشتوية في ثقافتنا الغذائية الغنية بالخضروات الموسمية. موائد الشتاء التي ستكون جنة لأولئك الذين يهتمون بالتغذية الصحية. ستقوي أيضا جهاز المناعة. تعد الخضروات المزروعة في الشتاء والخضروات المزروعة منذ نهاية الصيف وتستهلك في الشتاء من أكثر المكونات استخداما في العديد من الأطباق. إذا سألت عن الخضروات المزروعة في الشتاء فسيكون الفجل والثوم أول الإجابات التي تتبادر إلى الذهن. العديد من المنتجات التي بدأ زراعتها في الخريف والصيف تعطي حصادا أيضا في أشهر الشتاء. تعد الخضروات مثل الجزر والملفوف والسبانخ من بين مصادر الغذاء المهمة في فصل الشتاء. هذه الخضار التي يتم طهيها بشكل متكرر في كل منزل بالفيتامينات والمعادن التي تحتويها تزيد أيضا من مذاق الأطباق. كعكات الشتاء 15 وصفة لزيادة طاقتك. قائمة الخضار الشتوية. ما هي خضروات الشتاء؟ جزرة. كثيرا ما يستخدم الجزر الذي لا غنى عنه للوجبات في السلطات. من المعروف أنه غني بفيتامين. يمكن أن يكون هذا الخضار الشتوي مفيدا لصحة العين، كما أنه غني بفيتامين وفيتامين سي. الجزر أيضا وجبة خفيفة لطيفة يمكن تناولها بمفردها. كرنب الملفوف، وهو من الخضروات الشتوية الخصبة بحشواته ومخلات وطعامه يحمل كميات وفيرة من المعادن مثل الفوسفور والكالسيوم. يحتوي على الكثير من الألياف وهو طعام منخفض السعرات الحرارية. العسل اليقطين. يشتهر اليقطين بالحلوى المخبوزة، وهو من أكثر الخضروات المفضلة في أشهر الشتاء. يحتوي على كميات مثالية من فيتامينات معادن الحديد والنحاس. الحلويات المصنوعة من اليقطين والتي تحافظ على قيمتها الغذائية وتوازن الجسم ستجذب ذوقك وعينيك. سبانخ. تتميز هذه الخضار الشتوية التي يوصى بتناولها لتكون قوية منذ الطفولة بمحتواها المعدني الشديد، بالإضافة إلى طعامها ترافق معجناتها أوقات الشاي. السبانخ وهي مفيدة جدا للجهاز الهضمي، ستساهم في حماية جسمك في أيام الشتاء الباردة. مفيد لصحة العظام كمصدر مهم للفوسفور والكالسيوم. يساهم في عمل الأمعاء ويساعد على تخفيف التعب. للوصفة: طبق قرنبيط. طبق القرنبيط. كرفس. يتميز الكرفس بمذاقه المختلف، وهو مساعد جيد للجهاز الهضمي. يمكن تحضير العديد من الأطباق المختلفة في الشتاء باستخدام الكرفس، وهو مفيد أيضا للكبد. قد لا يحبها الشباب خاصة عندما يتعلق الأمر بالكراث. وعلى الرغم من ذلك، فإن هذه الخضار التي يتم تناولها كثيرا في المنزل ستكون من بين الأطباق التي يحبها الشباب بوصفاتها الأصلية. الكراث الذي ينصح بتناوله بشكل متكرر مع فوائده الصحية هو موضع تقدير لخصائصه المضادة للأكسدة.
يمكن للكراث أيضا أن يجدوا مكانا لأنفسهم في العديد من وصفات المعجنات المختلفة. وجبة كراث. كما هو الحال مع جميع الخضروات والفواكه، من الممكن أن تسبب الخضروات الشتوية مشاكل مختلفة في بعض الأجسام الحساسة أو المصابين بأمراض مزمنة. لتجنب مثل هذه المشاكل، استشر طبيبك قبل تناول الخضار الشتوية. وجبات شتوية عملية سهلة. متى تزرع خضروات الشتاء؟ تنتشر زراعة الخضروات الشتوية بشكل عام خلال فصلي الصيف والخريف. أولئك الذين يرغبون في زراعة الخضار الشتوية في الأواني يمكنهم أيضا إجراء هذه العمليات في مواعيد الزراعة العامة. تعد زراعة الخضروات الشتوية مهمة صعبة، ولكن يمكن القيام بها بطرق مختلفة. تختلف أوقات زراعة الخضروات الشتوية باختلاف نمط نمو كل خضروات. يمكن زراعة الجزر، وهو نبات مناخي بأرد من مارس حتى أوائل الخريف. ما الخضروات التي تنمو في الشتاء؟ يمكن إعطاء إجابات مختلفة على السؤال. يوصى بزراعة الكراث في الربيع. يعد السبانخ المخصص لتخزين المعادن من بين الخضروات التي يمكن زراعتها بدءا من نهاية الشتاء وحتى سبتمبر. الملفوف هو أيضا نبات يمكن زراعته في الربيع والصيف. يمكن أيضا زراعة القرع الذي يمكن أن يتأثر بالبرد في الربيع. خضروات شتوية. كيفية إعطاء خضروات الشتاء للأطفال؟ يعد إعطاء الخضروات الشتوية للأطفال الذين ينتقلون إلى الطعام الصلب خطوة جيدة لتقوية جهاز المناعة. إذا كان طفلك سيتحول إلى الأطعمة التكميلية خلال أشهر الشتاء، يمكنك تذوق الموسم الكامل. إذا كانت مغامرة الطعام الإضافي ستبدأ في فترات غير الشتاء، يمكنك شراء الخضروات الشتوية وتخزينها في الفريزر حتى لا تفقد الخضار قيمة الفيتامينات. يوصى بغليها في البخار. إذا لم يكن من الممكن غليها بالبخار، يمكنك غليها في الماء وتقديمها لأطفالك. ومع ذلك، لا تصب الماء المغلي. ثم يمكنك استخدام هذه المياه الشوربات للاستخدام النظيف لعصير الخضار. يجب غسل الخضار جيدا. يمكنك إعطاء الخضار المسلوقة على شكل قطع صغيرة أو أصابع أو هرس حسب شهر الطفل. لا تنس تجربة قاعدة ال3 أيام للتذوق الأول. يجب عليك استشارة طبيبك قبل إعطاء طعام إضافي لطفلك. خضروات شتوية للأطفال. وصفات محضرة بخضار الشتاء. 1. لا غنى عنه في الشتاء. شوربة ترهانة. عندما يتعلق الأمر بطاولات الشتاء، يتبادر إلى الذهن الحساء، وعندما يقال الحساء، تتبادر ترهانة إلى الذهن أولا. حساء ترهانة الذي يحتل مكانة مهمة في تقاليدنا، هو نوع فريد من الطعام من حيث جوانب الطبخ والتغذية. لا يزال حساء ترهانة الذي سيعالج العديد من الأمراض أحد أهم أجزاء عاداتنا الغذائية. شوربة الترهنة. شوربة الترهنة. 2. شوربة الطاولات المفضلة. نظرا لأن العدس الأحمر يحتوي على بروتين مكثف، فغالبا ما يجدون مكانا على الطاولات. حساء العدس الأحمر هو حساء لا بد منه لفصل الشتاء مع وصفته المدعمة بالخضروات. يمكنك تناول العدس الأحمر في كثير من الأحيان، والذي يترك انطباعا قويا بقيمته الغذائية التي ستقوي جسمك في الأيام الباردة. شوربة العدس الأحمر. شوربة العدس الأحمر. 3. مزيج لذيذ من اللحوم والخضروات والأرز. غالبا ما يفضل الشوربات التي تجمع بين العديد من الأذواق المختلفة بسبب مذاقها وجوانبها الغذائية. يقدم حساء الكبد مع الأرز أيضا، وصفة تضيف التنوع إلى مائدتك.
يمكن لهذا الحساء اللذيذ الذي يمكنك تقديمه لضيوفك أن يلقي بظلاله على الأطباق الرئيسية. شوربة كبدة مع أرز. شوربة كبدة مع أرز. 4. المذاق الأسطوري الذي يعكس التقاليد. يبرز حساء زوغلين بين الحساء الذي يشكل جزءًا أصليًا وهامًا من ثقافتنا الغذائية. سيكون حساء زوغلين مشهورًا في منزلك بخصائصه العلاجية في فصل الشتاء. غالباً ما يكون حساء زوغلين على مائدة أولئك الذين يحبون الأذواق التقليدية. شوربة إزوجلين. شوربة إزوجلين. 5. شوربة هضبة الشفاء. حساء بلاتو الذي يحبه الناس من جميع الأعمار بمذاقه المستخرج من الزبادي هو مصدر كامل للعلاج. سيكون حساء المرتفعات الساخن والذي سيسمح للفيتامينات والمعادن اللازمة في الشتاء بدخول الجسم. سيكون بداية مثالية للوجبات. حساء الربيع. حساء الربيع. 6. الحساء الذي يعطي الشتاء حقه. يمكنك الحصول على وليمة صغيرة مع هذا الحساء الذي يحتوي على العديد من الخضروات الشتوية من الكرفس إلى الكوسة ومن الجزر إلى الثوم. المغذيات التي تأتي مع العديد من النكهات المختلفة مفيدة أيضا لصحتك. شوربة اليقطين. شوربة اليقطين. 7. الوصفة التي ستجعل الجميع يحبون الخضار. تعتبر كرات اللحم مع الخضار اقتراحا لذيذا يمكنك تحضيره لأطفالك الذين لا يأكلون الخضار ويريدون دائما وجبات على طريقة كرات اللحم. ستصبح كرات اللحم هذه التي تجذب الانتباه بخضرواتها العديدة المفضلة لدى عائلتك بمذاقها. كرات اللحم بالخضار. كرات اللحم بالخضار. 8. أرز بالخضار. إن الجمع بين طبق يتم تناوله بشكل متكرر مثل الأرز مع الخضار يخلق نكهة مهمة. ستتغير عادات الأكل لمن لا يحبون الخضار وحدها بهذه الوصفة. أرز بالخضروات. أرز بالخضروات. 9. خضروات مكملة لمذاق الدجاج. لحم الدجاج هو مصدر غذاء لا غنى عنه لكثير من الناس. الجمع بين الخضار الشتوية والدجاج سيكون الطعام بديلا جيدا لأمسيات الشتاء. دجاج مسلوق بالخضار.